ولا ان هو يضغط على زرار عشان يشتري كورس، ولا ان هو يضغط عشان يملى فورم. فراح عامل لها سيكشن لوحدها وسماها توب نوتش تمبلتس، اللي هو نفس الاسم اللي موجود هناك اصلا. هي دي وظيفتك في اليو اي. طيب هنا اهو ديزاين ببلش دون، في حاجه اسمها جيرني مابنج. لو البراند استراتيجيز عاملها، انت هتاخدها من هناك. هي معقده جدا، انت هتبسطها هنا. عاملين ايه؟ دي الحلقه الثانيه من كراش كورس سريع في اليو اي يو اكس فريلانسنج، سبيشالي لما العميل يكون محتاج لاندنج بيج. هي حلقه وصل ما بين الحلقه الاولى وما بين الحلقه الثالثه اللي هي الاخيره اللي جايه. فلو ما شفتش الحلقه الاولى لازم تروح تشوفها الاول عشان تفهم اللي هيحصل في الحلقه دي، والكلام يكون ماشي في فلو واحد. اعملوا بقى اللايك على الفيديو عشان بيفرق كتير، واعملوا الكومنتس بتاعتكم لو في حاجه مش متفقين معاها، لو حاجه متفقين معاها، وعرفوني ايه اقتراحكم الكراش كورس اللي جاي. وانا باين عليا ان انا لسه صاحي. اشوفكم على خير. ده ويب سايت. طيب شيب سايتس ويز ستايل، دي كده الستيتمنت، البراند ستيتمنت. فلو معموله انت مش هتتعب هنا، فاهم قصدي؟ يعني لو في براند ستيتمنت معموله اوريدي في الكوبي رايتنج او في البراند استراتيجي، انا عارف خلاص انا هحطها. انت شغلك انت شغل اللاندنج بيج بتاعك هو عباره عن ايه؟ هاو تو فيجواليز الكلام ده. الفونت ده هيبقى عامل ازاي، مكانه فين، الجريد سيستم اللي انا ماشي عليه عامل ازاي، وان انت تتاكد ان الكلام ده هيكون ريسبونسيف. بس هو دي وظيفتك في يعني هو كده بقى ريسبونسيف اهو. تمام، هي دي وظيفتك في اليو اي. انت مش وظيفتك بقى انك تقعد تشتغل معاه، انك تشتغل ان احنا نقول ايه هنا في الاول. دي وظيفتك كايجنسي، مش وظيفتك كديزاينر بيعمل لاندنج بيج. اوكي، عشان بس نبقى الكلام واضح. فهنا لو انت مش عارف الدنيا هيديك فيدباك عليها، يقول لك لا ما نغير الكلمه دي، هتغيرها هتقوم مغير الفيجوال، تقعد تيتريت على الكلمه وتغير معاه الفيجوال اللي انت عملته، لانك دخلت خطوتين في بعض، يطول معاك البروجكت ويحسسك البروجكت وحش. طيب هنا اهو ديزاين ببلش دون، في حاجه اسمها جيرني مابنج. لو البراند استراتيجيز عاملها، انت هتاخدها من هناك. هي معقده جدا، انت هتبسطها هنا. ده دور برضو يو اي ديزاينر، ان هو شاطر عارف ياخد فيجوال مسج صعبه يحطها مثلا في الجيرني ماب بمنتهى البساطه بالديزاين وبالببلش، والموضوع خلص على كده. تمام. هنا بقى دي فكره، هنا بقى ده دور دي اللاندنج بيج. بص اليو اي عمل ايه بقى، قال لك بص انا هعمل كومباريزن، واحده على الشمال واحده على اليمين، او ابين الخطوات بالشكل ده، هحط زرار هنا، هعمل مش عارف ايه، الهوفر افكت هيبقى زي ما انت شايف كده. دي كلها قرارات بتاعه اليو اي. لكن الكلام ده تمام، ده كلام مكتوب لك قبل كده، او انت بتفهمه وتكتبه من سياق اللي مكتوب. لو مفيش حاجه دوكيومنتد كل حاجه هتبقى للاسف انت مش عارف تفيجواليز ايه بالظبط. تمام. توب نوتش تمبلتس مثلا. طيب هنا دي كده هو خد فيتشر، هو كان في فيتشر ليست في البراند، او في حاجه البراند دي بتقدم سيرفيسز معينه. هو هنا اليو اي ديزاينر قال لما سال الكوبي رايتر او البراند وهو قاعد معاه، قال له انا اهم حاجه عندي ان انا عندي تمبلتس دلوقتي وعايز ازق عليها. فراح عامل لها سيكشن لوحدها وسماها توب نوتش تمبلتس، اللي هو نفس الاسم اللي موجود هناك اصلا. بس وقال لك بقى انا هفيجواليز التمبلتس دي بالشكل ده، واعمل لهم كاتيجورايزيشن زي الكاتيجوريز اللي ما اصلا اوريدي هو مديها لي. فيتشر ليست، تمبلتس، تحتها ايجنسي، بلوج، لاندنج بيج، بيرسونال. انا ما اخترعتش، انا كل اللي انا عملته بس ان انا قلت الجريد سيستم هيبقى عامل كده، والصور بتاعتهم هي كده كده موجوده وهم البيزنس مديها لي. فانا هنا كيو اي قلت لا هيبقى شكلها عامل كده، هيبقى في كلمه بلوج وتحتها ديسكريبشن كده لطيف بيوضح علاقته بالعنوان. فزي ما بقول لك اهو ادي ايه، دي مثلا فيتشر ليست باورفلي سمبل، وهنا بيعرض كل الفيتشرز. انا وظيفتي كيو اي اعرضها بالشكل الجميل اللي انت شايفه ده. هعمل جريد سيستم بس مش منتظم، يعني في حاجات واخده تو روز، في حاجات واخده رو واحد، تلت وتلتين. هعمله بالشكل الجميل ده بالجريدينت ده. لكن الكلام اللي مكتوب ده اللي اداني الايحاء ان انا اعمل ده اوريدي موجود في الفيتشر ليست اللي الكوبي رايتر او البراند استراتيجيست او البراند دوكيمنت كان موجود فيها الكلام ده. فلو ده كله مش موجود وانت مش عارف تبوش على ايه، مش هتعرف تشتغل. فاهم قصدي؟ بس نفس الكلام هو موجود تحت. وفي الاخر ايه، يعني دي مثلا سيكشن بتاع التستيمونيالز. هو انت في معظم الاحوال يعني في بيست براكتس كده لاي لاندنج بيج، اي حاجه بالتارجت سيرفيس اكيد وعندها كلاينتس، فدايما بيحطوا السيكشن بتاع التستيمونيال مثلا. ده بتاع اليو اكس هو اللي هيقول لك عليها. انت اديته الستايل ده، الستايل ان هم هيفضلوا يتحركوا من غير ما انا اقول لهم. تمام، واتفرج عليهم هم بيتحركوا.
اي لاندنج بيج وهي بتتعمل في حاجه اسمها best practices for high conversion landing pages. فانت بتحط يعني انت بتعمل لاندنج بيج بقى مشهور قوي الموضوع انك تفهم ان في حاجات معينه لازم تكون موجوده في اي لاندنج بيج عشان تبيع كويس. منها التستمونيال. لما انا كنت جايبها هنا التستمونيال اللي هو الكلاينتس بتوع بيقولوا ايه. ما ينفعش يبقى بزنس اكيد عنده كلاينتس، يا ريت تحط التستمونيالز بتاعته دي. في حاجات من كتر ما بقت بتتعمل وبتكونفرت كويس بقت خلاص معروفه. بس ممكن تتشيك على اليوتيوب في حد اسمه في فلكس اكاديمي، فلكس لاندنج بيج. اكيد الفيديو بتاعه هيجي اهو 5 critical things every landing page should have. الفيديو ده هيتكلم عن خليني اجيب لك الشوت الاعلانات الجميله دي ثانيه. مثلا هنا انك تحدد الجول. هو انا اللي هيخش اصلا هدفي منه ايه؟ ان هو يبقى عنده اويرنس، ولا ان هو يضغط على زرار عشان يشتري كورس، ولا ان هو يضغط عشان يملى فورم. الحاجات دي بتفرق، لان انت عايز تملى فورم هتزق على الفورم من الاول مثلا، او تسيبها ستاتيك ستيكي والكونتنت كله بسلايد جنبها. التارجت بيفرق. سيبك من الستوري تيلينج دلوقتي. keep the important info اللي هو الكول تو اكشن لو موجود سيبه دايما above the fold اللي هي الحته اللي فوق دي، اللي هي مثلا هنا الفولد ده اللي هو الجزء اللي باين من السكرين، وانت عندك مثلا هو عنده حاجه مهمه بيهايلايت عليها فعامل لها بانر فوق مثلا. اوكي لا خلينا نسكيب بقى. عايز اوريك الحته اللي هو بيتكلم عليها. هو هنا هتلاقيه بيتكلم على فكره ان هو هنا هو بيبوش في صفحه شوبيفاي على ان انت يعني تبدا الشوبيفاي جيرني بتاعتك. فدايما حاطط الايميل في الاول، انك تدخل ايميل يلا وابدا عشان تشتغل على شوبيفاي. ده الجول بتاع الصفحه، علشان كده ظاهر في الفولد في الاول من غير اي تفاصيل. مش هحطه في الاخر واقعد اقنعك كتير في الاول واقول لك بص العملاء ومش بص العملاء. لا الجول بتاعك هنا على طول. تمام. ففي بيست براكسس دي خليها نقطه برضو عندك، لان ازاي لاندنج بيج الموضوع بقى سهل وكومن قوي. يعني فيديو زي ده هيعلمك ازاي تديزاين احسن لاندنج بيج في الدنيا. ف دي كانت متفرعه من انهي نقطه عشان انا نسيت شويه. لما كنت بوريك كنت بقول لك الفيتشر ليست ممكن تتحط زجزاج كده او تتحكي زي ما محكيه هنا. دي واحده من الفيتشرز، ودي واحده من دي مش فيتشرز، دي سيلينج بوينت او دي فاليو بروبوزيشن. ان احنا شغلنا كله سهل، احنا بنديزاين وبنعمل لي اوت ونكولابريت ونكونتنت ومش عارف ايه. كل ده بيجي لك من البراند دوكيومنت. فهو ده اللي انا اقصده. الحاجات دي لو مش موجوده سلام عليكم، احنا محتاجين نوجدها. اديك مثال الكوبي رايتر هيعمل ايه معاهم ولا ماشي اوكي. بص هو يقعد